الدراري دراكا. ومن بعد شوف، اول حاجة راه ما كنتهم الدراكا بحتى شي حاجه. هذا واحد le cas ديال واحد la personne كيتهم الدراكا واللي خدام مع الدراكا انهم نقلوا منه l'instru، وخونا عنده الدلائل وشحال من لعيبه، فهمتي؟ انا ما كيما قلت لك، انا كان غير نشوف le cas ديال الدري، ما كنتهم الدراكا بحتى شي لعيبه، واخا الدراكا عنده نمط ديال انه ومن بعد، فهمتي؟ هذا النمط هو اللي كيخليك تقول اجي نشوف. donc كيما قلت لكم عاوتاني، ما كنتهمش شي واحد شي حاجه، respecte كل واحد، دراكا كدا، اي واحد. so اجي نشوفو بعدا، اصبر، واش الدراكا داير شي copier-coller ولا هاد الشخص هذا غافل فهمتي؟ كيبان ليه، فهمتي، بنادم كيتخيل ليه ولا شي لعيبة كيهيتيو على الدراكا، parce que الدراكا اخي، فهمتي، ال succès يوصل ليه للاخر، الله يسهل عليه، الله يزيد. so كاينين بزاف ال haters، انا none of those، انا غير كنرفز عشير، it's all I do. ومن بعد اما نقول ومن بعد بوست سلاح عشير، سلاح لاح ال EP في طارو الزبل، فاش لاح، ما علينا، نشوفو ونحكمو حنايا ونشوفو الدري اش كيقول. انا درت record للستوريات ديال الدري، نتبعو معاه اش كيقول بعدا ونشوفو الدري، نتوما اللي غتحكموا صراحة، ال public هو اللي كيحكم، ال public والناس اختصاص، ولكن ال public. OK خويا السمي قلتي فيه الله يرحمه، انت الوحيد اللي لاح pause عندك، فهمتي؟ انت الوحيد اللي انت راه عندك شي pause ما عندناش حنا. المهم قال لك عاوتاني اخي الدراكا، دابا دولة في الدراكا عنده واحد النمط، والنمط شي حاجة كتبقى تعاود كتولي هابط، فهمتي؟ ما كتبقاش صدفة. ولكن كما قلت لكم وباقي خاص المهم كيدوي على ال track هاد l'instru، فهمتي؟ ركزوا على هذا. خونا تيقول لك من هادي، ولكن نشوفوا les preuves اللي كيعطي خونا، راه ماشي هو الدليل الوحيد اللي عنده. OK 9 شهور دابا، شوف ال plan فين كاين، ال plan فين كاين. هاد سميتو جي مار وان ميوزيك هو اللي داير ال producing، فهمتيني؟ في الاول كان كاتب I had the pleasure to produce Mr. Draganov latest masterpiece touch. فهمتي؟ ولكن نفس الشخص مكومونتي الدري مول هذا على هاد l'instru، دير les commentaires comme quoi راه ناضي، فهمتي؟ ها فاش 42 سيمانه دابا قبل ما يكون projet ديال الطش ديال دراغانوف، فهمتي؟ نكملوا. سمعت غير طرا غيرجع هاد GMR، غادي يرجع، غادي ملي غادي خونا يدير ستوريات غادي يبدل ال caption ديال ال post، فهمتي علاش؟ غادي يحيد produced وغادي يدير co-produced. مع انا ماشي كنقول غير شنو كاين، كنعطي المعطيات وصافي. زيد الشيء كاتب لا ايوا 55 سيمانه على l'instru تيقول لك خونا نقل منه. زيد هو هذا. المهم زيد لا اعطيني more details، of course خصنا نتاكدوا. خصنا مروان دوا معايا وقال لي باللي دار غير جيتار، راه بدل ال description ديال ال post من produced to co-produced. شنو ديك في كابل الدري؟ ما علينا. مروان دوا معايا قال لي طاطا مروان، يعني هو اللي هو هذا اللي normalement قال لك انا برودوسيت ال prod ديال ال track، وبدل ال post، بدل ال caption من produced ل co-produced، وباللي الشيء الاخر داروا الدراكا. شا هنا had the pleasure to produce طن، هنا بدلها ولات had the pleasure to co-produce Mr دراغانوف. OK so شيري normalement تبدلها وانت يا شيري، ما هادشي كيخليك تشك، ولكن الدراكا قال لك عنده تاريخ مع هادشي. خويا الدراكا اصلا تعزيز عليك هادشي ديال بيتصرف. ومن بعد تكتب عندما تنقل كلاما بتصرف، تكتب عندما تنقل كلاما او نصا مصدر معين، ولكن بعد ان تغير فيه قليلا، اي انك لم تنقله حرفيا بل اختصرت او عدلت يا هادشي اللي كيترصد مع ال producers بزاف. هادشي اللعيبة ديال ال producing كذا، it's so complicated هادشي. الوقيته خرجوا داكشي. effectivement انا خرجت في story قلت باللي oui، هاد story اللي كتسمعوهم راه ديال يوسف. كيعترف، هنالك اعتراف. انا fan ديالو كبير، donc du coup ما نقلت منه. donc oui، يوسف انا نقلت منه. ومن بعد؟ وخلى صاحبي طا، ومن بعد زعما وشنو هو الفيلم اللي غيوقع من بعد؟ فيلم غيوقع من بعد، وغتخرج تراكات اخرين وغنلقاوك عشيري دير copier coller عاوتاني. هذا هو المشكل. انا ماشي كنقول يعني بنادم تيقول، يعني ملي كيولي هادشي كيتعاود بزاف كنقولوا هنالك تطابق، هنالك تناقض. الدراري، تبان لكم لحد الان بالرجوع؟ صراحة انا بغيت نخليكم نتوما تقولوا لنا الراي ديالكم صراحه. ماشي ثلاث سطور هما اللي ماشي ثلاث سطور عشيري ولا track ولا جوج تراكات ولا ثلاثة ولا ال carrière كامل، فهمتي؟ نشوفوا خونا اش قال. انت كاع انت سمعني دابا باش نحطك في الصوره. دابا خونا داك ال disque ديال طش راه مصيبو الدراكا، وداك خونا هو اللي عندي انا في انستغرام، هو اللي مكومونت، فهمتي؟ خونا كان كاتب في داك ال post produced by هو. دابا انا فاش شفتها قلت راه خونا هو اللي صايب مزيان. خويا قال لي and where is the art؟ الا كنتي كتنقل خويا قولها للدراك، انا ما تقولوش لي عشيري. انا عشيري كنستريم، انا كنرفس، انا ملي كنقول الراي ديالي كنولي انا خايب، كنولي انا كنقيد في عباد الله. انا كنقول لك عشيري اش كاين، كنسمع الاقوال ديال الدري، انت حكم، تسولنيش انا، ما طيحنيش في الغلط. المزيكا، فهمتي؟ المزيكا اللي انا عندي اللي لايح déjà في شهر 2 كتشبه لهذاك ال projet ديال الطاش. donc ليش قلت ما حد تران راه كاينه شي حاجه، فهمتي؟ دابا خونا فاش بوستيت هاد اللعيبات هو يهضر معايا داك اللي كومبوزا لي، قال لي لا خويا انا درت الجيتار وواحد ال voix، ما دارش هو داكشي الاخر. قال لي داكشي الاخر الدراكا اللي دار، فهمتي؟ donc انايا ما عندي حتى شي preuve ان الدراكا نقل، غير هذوك ال link اللي كاين ما بين خو. كاين علاش بدل دابا ال plan، هو علاش بدل، يعني خونا علاش بدل ال caption من بعد ما خونا دوا معاه قال لي راه كاين شي تشابه، واش فهمتي؟ هادشي كيخليك تشك، parce que انا تعرف prod مطلع انا من scratch انا والدراكا، donc واخا خونا يقول لك ناقل مني عندي ال preuve، projet انت بهادي وكذا، راه مزيان. خونا وخونا وداكشي ديالي هو اللي فيه. دابا داك l'extrait اللي يلاه لاح خونا بان لي كيشبه لداك ال projet ديالي انا déjà ليحهم واحد المصري، فهمتي؟ déjà كاين في les plateformes. وانا نقول لي ديك اللعبة زعما راك كثرتي، راه هذيك دوزناها وعاوتاني درتي هذا ال plan. وكاين حتى واحد ال disque كان عنده دار فيه واحد l'effet كيشبه لداك الشيء اللي كندير انا في المزيكا، انا نصيفطو لك دابا باش تاخذ فكرة. الدراري نتوما اللي غتحكموا. او شي فيديوهات سمعتوا هذا اقراص ديال الدراغ، اقراص بسايكو. okay شنو هو l'effet؟ شي واحد كيفهم في الموسيقى، هو راه same effect ولكن no، your case is not. هذا هو هذا. عشيري rest your case، your last argument wasn't strong enough. في الاول كاين شوية الاقناع في هادشي، بنتي لي عشيري تماديت قليلا، تماديت قليلا، فهمتي؟ تعديتي على الدراكه، حكرتي على الدراكه، بالك الدراكه حيت قصيور، بالك ديما كينقل، قلتي راه غينقل كلشي. لا هادي عشيري ما اعيد النظر، اعيد النظر وخلي عليك الدراكه صاحبي. واش الدراكه بعد الدراكه صاحبي؟ شوفوا مالكم صاحبي مع الدراكه هاد العام. anyway الدراري، واش الفرده الدراري، واش الفرده الصاد كيكري كل عام كيكري personnalité جديدة؟ ما عرفتش واش هو خونا ولا لا. كلشي كيصيفط لي تقول لي هذا هو الفرده. اسمع الدراري، واش هو هذا الفرده؟ بالرجوله خويا، الفرده عشيري، مالك اخويا؟ شافر شي 500 مليون، 500 مليار ما باغي، مالك عشيري؟ خرجنا البوم تمزكو. عندك شي مشكل مع شبكه، قول لنا حنا نفاريو لك ال plan. خاصك شي فلوس signature، قول لنا نحضروا لك فلوس اخويا. قلنا عشيري فرده كي باس، حنا معاك عشيري. نقول لك bye bye، طلعت ولا باي، طلعت انا اختار منكم، ما نخرج ليها دابا طاي طاي. حياتي قريبة تصفاي، جمي طلعتي حداي، قلت لكم عطوني فرصة، بربي تنربح البطل. دابا نحكي نجبتكم في نص الطريق يا ال refrain كيبان هو راه كيتسمع الفرده الصا. سميتو الدري هذا سميتو فردي، سميتو الفردي 12. لك عشيري راه واخد نفس l'identité ديال الفرده بالرجل. ال refrain هو اسمع ال refrain، ال refrain الفرده. طلعت ولا باي، طلعت انا. بقاو دابا عندنا شي دير ال son، تقول ليه شوف بغيت صوتي يخرج بحال الفرد. اختار منكم، ما نخرج ليها فردي. طاي طاي. حياتي داي قريبة داي. تصفاي، جمي طلعتي حداي، قلت لكم عطوني هذا اتحاد فرصة، شخصي. بربي تنربح البطل. دابا نحكي نجبتكم في نص الطريق يا dédicace باريس كيدير contenu ناضي. شكون فينا حقيقية؟ حسبناكم رجال، طلعتو غير مريقية. خليتك دابا تشنفوت من طريقية. amigo انت طلعتي بحالهم، راك جبتي ربحة ما لا لا، فرده عنده قادومه خلا خليل. فرده شاب صاحبي، فرده شاب، الدري اسود اللحية زعما اخويا. الفرده عشيري، محكمة الابتدائيه، انتحال شخصية، point barre. كاش كيسحب لي باللي رجال تما كيقلبوا الصحة. صعبي نقول لك حاجة وحدة كتجيب ليا الضحكة. dédicace للدري، dédicace للدري. شوف انا ما اي واحد كيدير شي اغ effort في اغ، الله يسهل عليه، الله يعاونه، ما كنطيح حتى شي واحد. غير فهمتي هاد اللعيبة عشيري، انك ال refrain بحال الفرده، اللبسه cagoule بحال الفرده، نديرو هادشي صدفة. او السمية الفرده، حيدتي ادرتي ايه الفردي، فهمتي؟ عشيري راه الفرده راك شوف فرده عشيري، غتمشي للمحكمة الابتدائية. علاش مورا داري تحرش بنادم وجحة؟ كنقسمو الكامل، لا كنحبو الفامي، لا هنايا الغاشي، لا ما بقيناش حنايا نتيقو. عطينا دمنا beaucoup، الرجلة صعيبة كوكو، المخير فيكم سوقو، الو العبادة فيقو. يقدر يكون الفرده زعما صاد، يقدر يكون الفرده عاطي التراكات لدخونه وقال ليه دير انت الفردي، وانا شبكة ما غاي راه عندي معاهم مشكل، ما قدرتش نخرج مثلا الالبوم، الله يجد لي راك عشيري نتايا سير دير cagoule وبقى تطلع التراكات. الرجلة غير مواقف، قفنا ما كطلعتي. لا، هذا واخد ال preset ديال الفرده كامل عشيري، هذا واخد ال preset ديال الفرده في الاستوديو، حاطه هو، واخد ال cagoule، واخد السمية، محيد على قبل ال copyright، دير اي فهمتي صافي فاك. علاش انا غنبدا من الاول ونعاود؟ انا نمشي حتى لعند الفرده ناخذ ليه نكمل من تما. انت jamais باقي نتايق، لا فيك جمي انتيا وانت ركبتو فاق لي العصابة، انا اللي بيديا درتها، شحال من فرصة جاتني بسبب. ولكن شوف j'aime اخويا، باش ما نقولوش ما كنسيبورتيش، الله يسهل عليك. غير هو عشيري هنالك تطابق. شكون اللي قال لك ديال دوزام؟ دوزام. انت ما غتجيبيش تطابق انت وحق انا. إذا هناك تطابق مبارك. yes خويا الفردي، هناك إذا هناك فردي خويا، تطابق تطابق. مبارك. عرفت اخذت لي بزاف الوقت، ولكن راه هناك تطابق. ولكن ديك الكاسه خويا الفردي كنضحكوا، الفردي عشيري كنضحكوا، الله يسهل عليك اخويا وحق انا والله تهيت انا من تباك تواصل. شنو غندوزو دابا؟ لا كاين stream تاع الجري. اش داروا كينغز ليغ؟ اش داروا كينغز ليغ؟ واش خسروا؟ هربني الياس، كان خصو يكون في السعودية. الياس خطوة يبقى عندو كينغز ليغ الصاد، خصو ماستري. يعني نسبة كبيرة من اش داروا؟ خسروا؟ البطولة. صاحب المركز الرابع في كل مجموعة راح يسبب خسارته. واش خسروا؟ بصراحة أنا بفقد أصوات ستكون مثيرة من بدايتها. ربحوا. هذا شفت شي بيت ماركاو dédicace. شوف، no hate on nobody، الله يسهل كل واحد كيحاول يدير شي حاجة positive. من الاخر، فين هو ال beat؟ هو هذا ال beat. جا عندي كويرات هو اللي غيمارك. اه واو. قصد مشى قعد مع امه. واه. يبيع بحال الراس. كنتمناو لهم النجاح بالرجوع، وخاصة كتجيني واحد العالم غريب عنده كينكس ليغ عرفتي، داخل الحرب مع الدراري ونايضه بالبال، الحرب العالمية الثانية عابرة القارات، المغرب، ميريكان، السعوديه، فرنسا، حرب. dédicace الدراري عطينا contenu. صراحة شفنا فوت كاش قال لو بليدار، ولو بليدار جاوبو، donc سندوزو جواب ديال لو بليدار الدراري بالرجوله. وانا راه كنرفس، انا ما عندي علاقة بحتى شي واحد، انا كنرفس وكنتمنى الدراري. انا والله انا je suis contre هادشي وهاد البلبلة كاملة، parce que من بعد غتبرد النفوس كذا وغيدوز الوقت وحتى شي واحد ما غيكون fier انه دار فيديوهات بدا كيتسمع بنادم. كنت انا متاكد من هاد اللعيب، داكشي علاش ديما كنقول عشيري هادشي راه ما بلاش، واخا contenu كنرفسو به اخويا ولكن راه ما بلاش. وشوف، انا اليوم ما بغيت حتى شي واحد يكون معايا. شنو هي؟ انت كتعاود نفس الهضره. واحد وجه البطاطا مسلوقه، هذوك تيشبه البارح تيقول لك واحد مخلي ال ex ديالو مع هذا. الوراق انا ما عنديش، انا كون كانت عندي الوراق كون شديت الطيارة جيت شي واحد فيكم. نتوما عندكم الفلوس، كتقولوا حنا عندنا الفلوس، وجالس كيهاجم في خوه المغربي. شو هذا؟ انت كنتي بعدا داك اللي كطاكي عليه. لا، بلاتي قبل ما نوصلوا لهادي، انا بعدا راه تا عرفتها وما فهمتي. لا، بديش عاد ندوزو على وقعوا الزيت المشاكل. عاوتاني. من بعد انت خديتي وحده كنتي عارفه. ايه، كنتو على القيده، راه قلت لكم الدراري هادشي راه كيتجه لشي اتجاهات اخويا، يا ربي السلام. انت كنتي مع وحده عارفه دايز على طوطو، دايز على العالم كامل، ودخلتيها لدارك وباقي كتهضر بي. كتخرجوا في عينيكم، انتم ملوك ديال تخرج العينين. دابا المشكلة شكون مستافد؟ شكون مستافد؟ ال public، هادشي ال public اللي عاجبو كيبان لي هذا contenu. mais اخويا هادشي والله ما بلاش، فهمتي؟ parce que داكشي شخصي وكذا يا شيري يا الله، الله يدير شي تاويل. طالع معاكم القالب حتى الكر وكباقي كتخرج عينيك. المرة مرتك الاولى بقات دارت لك الدواء، نعساتك وخوراتك في رزقك ومشات. علاش؟ لغيتها انا مخو ما عرفتش l'histoire زعما اش كان طرا، ولكن كاين حتى صاد دارت لي شي دواء النعاس وفاقت هي فاش علقات من الميريكان. I don't know عشيري، نكذبش عليك كانت prove this، ولكن it's crazy story الا كانت بحال هكا. حيت ما كتنوضش انت زبي، باقي خاصك الحبة السوداء ونخدموا لك شي تركيبه باش تولي تقنع الدريات. زبي انت مرتك باش تخليك 8 سنين وتدير لك كينه ديال النعاس، عارف قيم. الاولى ما عرفتش هذه اخويا، انا الحاجة بغيت ندخل الاولى. لل détails. ثاني حاجه، ثاني وحده هو كنتي قال هادشي. معاه، كنتي عارف تا تاخدي ما عمرها ما تزوجت، تا خديتها وعاد بداو تيبانوا بلا ما تبرر المشاكل. اخويا بعد بليدار، روحي. بلا ما انت تبرر. وحده عارف طوطو، وهذاك دابا اللي كطاكي عليه عايرها لك. شي هذاك اللي كطاكي عليه دابا كتقول له خويا عاير لك وحده كنتي معاه حرمه ديالك. فين الزبي باقي كتخرج عينيك؟ انت خاصك تسكت، انت خاصك تسكت وتلحس في صمت، ما تزيدش تخرج عينيك، حيت حنا ما كنغبروش في وقت ديال الضغط، فهمتي؟ انا راه ماشي هو الحول غنمشي نغبر 3 شهور ونجي نبقى نبكي على ال public باش ينسى داك الشيء اللي درت فيه انا. انا الزبي فوق الضغط نخرج حاجه. حنا دابا تفاهمنا في كل شيء، شنو بقى؟ بقى دابا الكره عندكم، هضرنا بزاف وتعايرنا بزاف، فهمتي؟ نتوما عندكم الوراق، انا ما عنديش. انا كون كانت عندي الوراق كون شديت الطيارة جيت واحد فيكم. نتوما عندكم الفلوس، كتقولوا حنا عندنا الفلوس وعندكم الوراق، شي واحد فيكم يترجل يشد الطيارة في نهارها، راه ما ديش لكم بزاف ديال الوقت. غتاخذ الطيارة في نهارها، غتجي دابز معايا وسير. خلينا عرفتي عشرين داروا شي stream combat غتكون مقوده بالرجوع، وحسن من الصوت السبان والبعير بحال هكا بالرجوع لي no cap. دابا ندوزو للمعقول، ما تبقاش كيسكيب. الزبيعه. تسنى عشيري، stream هذا. يعني بنادم قبل ما يحل كره يشوف كره هو شنو فيه عاد يهضر، فهمتوا؟ والعباد راه ما عندي ما ندير لكم الزبي، نتوما راه وحاجه اخرى ما تنساوهاش باللي ال public ديال 6 شهور راه ماشي هو ال public ديال 5 سنين. راه واحد الزبي جا في 6 شهور بدل لكم ال social media. خيلو بلي دار راه ال public اللي كيجي دغيا كيمشي دغيا، فهمتي؟ ال public علاش دابا انا ماشي انا مفتخر لك، انا صاد بنادم كتلقاني كندخل في روينات وكذا، كتلقى واحد ال public ديما معاك، فهمتي؟ حيت بنادم كبر معاه. انا كنمشي على راسي انا بوحدي، mais بنادم كيكبر معاك، علاش كيكبر معاك عشيري؟ فاش كان كيقرا كنتي انت كتقرا وكان كيتفرج الفيديوهات ديالك. طلعتي l'université، بدا نطلع l'université ولا la fac وبقى كيتفرج فيك. انت فين دين امك، فين وصلتي؟ كنت في دبي، ما عرفت فين كنت، كمل معاه. وخرج بنادم خدم وتزوج، دار الاولاد، وكيتلاقى معاك وتيقول لك خويا بسبابك طلعت l'entraînement وكبرت معاك عشيري وكذا. donc ال public اللي كيضرب معاك des phases الصاد وكيربي اللحية الصاد وكيتفرج فيك، هذاك هو ال public اللي يبقى معاك ديما. ال public اللي كيجيك دغيا خصك تعرف تجيري، خصك تعرف كيفاش تخليه عندك. الا تعاملتي معاه انه جاك دغيا، فهمتي، وكتبدا غادي بالزربه فهمتي، كتبقى غادي بالزربه كتغلط بزاف. وملي كنقول بالزربه كنقول لايفات بعدا surtout داكشي، parce que الا بقيتي كدير لايفات بزاف، فهمتي، ضروري اغلاط كيخرجوا بزاف، فهمتي؟ هنا كتقدر تقلب الايه. ما كنتمنى هادشي حتى شي واحد، mais انا كنقول لك اي واحد الا شوف الا الله عطاك واحد الجمهور كيتبعك و intéressé بك، راه والله حتى نعمه نعمه، you are blessed، parce que الله عطاك واحد الناس مهتمين بك و intéressés بك واللي تقدر تمونيتيزي منهم، دير contenu كذا، تدخل فلوس بلا ما تمشي تخدم وتعذب كما كي العذاب كيدوزو منه بزاف الناس. الله يدير شي تاويل كلشي. donc الساط النعمة هادشي خصك تحافظ عليها وتعرف تجيريها وتعرف كيفاش تحافظ على ال public باش تبقى معاك for the longest، فهمتي؟ انا كنظن عشان انا راه نكبر ندير شي 50 عام نبقى ندير لكم فيديوهات ان شاء الله، 50 عام وانتم الدراري تكونوا انتم 40 50 عام وديروا فيديوهات، ما فيديوهات ديال 20 ديال 50 عام. What is the motherfucking problem? Yeah. So yeah، خويا بليطار وكاع الدراري، كنتمنى لكم اخويا السلم والسلام. انا والله يا خويا ما انا sincèrement ما كيعجبنيش هادشي، parce que انا اكثر واحد كنت دخلت بالبلاش وضريت من هادشي وكذا. so ما je pense pas كاين شي استفاده. الاستفادة عشيري بلاصة ما تهتم بدوك الناس اللي مقاتل معاهم، اهتم بداك ال public اللي كيتفرج فيك، احسن نصيحه. واخا يقول لي صاد ديك النصيحة اللي باغي تعطيها، ديك الهضرة ديالو، احسن نصيحة بلاصة ما تهتم بهذوك الناس اللي مقاتل معاهم، تهتم بدوك الناس اللي كيتفرجوا فيك. والله يا خويا تولي ما يبقى يهمك حتى شي واحد، فهمتي؟ تولي ملك ال social media. واخر حاجة غادي نمشي نشوفوا ضروري الدراري واش كنجمع لكم. قولي بعدا اللعيبة اللي وليت كندير واش عجباتكم الدراري ديال اليوتيوب وانستغرام، ديال اليوتيوب وتويتش؟ واش هاد ال plan ديال نجمع البلانات اللي طارين في المغرب في 24 ساعه، 48 ساعة ونحطهم لكم والزوينين ولا لا؟ زعما plan، فهمتي، يكون فيديو خفيف زوين. it's interesting صراحه. كاين اهم vote عشيري، الصحراء المغربيه، ما تبقى تسنى بداك ال vote، راه كيقرروا قبل ما يدخلوا la salle. قبل ما يدخلوا la salle كيتقرر عشيري les votes، كيتقرر كلشي، ماشي حتى كيدخلوا لداخل la salle باش يقولوا اه ناري على ما غنصوتوا دابا. oh my God، ماشي داكشي يكون قبل مقاد معيطين الساط كاع السفراء ولا دوك سميتو النائبين على كل دولة كيعيط، عارف اش كاين، عارف اش كاين. donc هادشي كتسنى انت ال vote، زعما راه باين عشيري ال plan، المغرب الصحراء ديالنا عشيري من الاخر. شوفوا قولوا لي شكون هو، قولوا لي شكون هو. داك اللي قالوا لي خويا بغيت نتيليشارجي connexion نخليها عندي، سميتو واحد خونا كيدير لايفات، قال لي بغيت نتيليشارجي connexion نخليها عندي وهو يتفرج عليه في ال live. شكون هو؟ لا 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 لا، نبقاو اللي كيعرفوا هادشي الناس قدام. شكون هو داك؟ كان واحد في ال live قال لي خويا بغيت نتيليشارجي connexion نخليها عندي نخدم بها من ما تكونش عندي connexion. ما عرفتوش، ما بغيتش نجبد سميتو. امير راغب، هلا امير راغب عشيري، قال لك كيخسر على المشاش 2000 درهم. انا خويا عندي ثلاثة المشاش، ثلاثة المشاش، كيفاش 2000 درهم في الشهر ديالاش؟ نقدر نقول لك عشيري كاين واحد 1000 1000 درهم، ثلاثة المشاش 1000 درهم بماكلتهم بالطواليت ديالهم. علاش اخويا، علاش 2000 درهم اخويا؟ واش مربي سبوع انت؟ من راغب يجي اخويا نشوف هاد اللعيبة ديال واقيلا انا كنوكل المشاش ديالي شي لعيبة من غير داكشي اللي كي، فهمتي؟ 2000 درهم اخويا، واشي راه ماشي مشاش عندك نموره. ولكن جي نشوفوا امير راغب اين ماكله كيشري، فهمتي؟ حيت بالي عشيري كيشري شي ماكله ديال الاغنياء. والله العظيم بغيت نبارطاجي معكم هاد ال story، غير تموتوا عليا بالضحك. جبنا شي مشاش سميتهم المينكون، هاد المينكون مشاش كبار. wait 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 wait، لا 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 لا، مشاش عنده السط غاليين صاحبي، اسمح لي اخويا امين، وانت سيري جيب اغلى ما كاين في المشاش. خدمكم. صبر اسيدي، Maine Coon هذا شي ديري 10,000 دولار صاحبي، شو قداش bro، هذا احسن ما كاين في المشاش، ولكن اخويا 2000 درهم في الشهر وكبار يا صاحبي، شو قداش كيقدروا يوصلوا؟ شوف bro، 10,000 دولار كاين اللي كيوصلوا 20 20 مليون، 10 المليون، كاينين 2 المليون، كاينين 3. مانيش شي وحدين خدهم IShowSpeed اصاحبي ب 20,000 دولار، IShowSpeed عنده بحال 2000 درهم عشيري، ستو اخو برك عندنا القطط العادية. خصنا نشوفو الدراري قبل نمشيو. مالين الدار الله يهديهم. ما صحابي. شوف الاخوان، شوف، انا راه خصكم تقولوا لي مبروك الزياده، وحق الله العظيم لا خصكم تقولوا لي مبروك الزياده. هادو هادو مشاكل الاغنياء، فهمتي؟ اغنياء اللي كيخسروا 2000 درهم على الماكلة ديال المشاصات كيخرج يتشكى. ديال شهر. حتى انا مغاربة ما قاعد، ماشي كلشي، اسمح لي، كاينين دراري عشيري 2000 درهم، 2000 درهم salaire. شي الاختلالات اللي كاينين في المجتمع، انا ما كنلومش امير راغب، كنلوم الصاد الحياة كيفاش تبنات، فهمتي؟ انا ما عنديش علاقة مع امير راغب، ماشي 2000 درهم salaire، 2000 درهم كيدير مشى ماكله، الحياة ولات على دايرة. ولا بنيه احسن. حياتي امير انتم راغب. روا انا عارفك روا. عشيري، خدمتي وتمرتي وضربتي تماره وجمعتي في، ما كندويش عليك، كندوي على ال système en général، unfair عشيري. انت شوفوا معايا، عرفتي شحال من بواطه هادو؟ دابا راه عندي جوج، 60 حبه من هادو، 60. عرفتي شحال شاريهم الصاد؟ 4 المليون بجوج. نشوفوا Maine Coon cat Morocco price، حتى راه شي غتلقى حتى اقل حاجة 2 المليون، اقل حاجه. فين هو Maine Coon؟ واش هو الشاب؟ When I take drugs I go to the moon. 10,000 درهم، 25,000 درهم هذه 3000، لا لا، Maine Coon 25,000 درهم، 15,000 درهم، 10,000 درهم، 15,000، 15,000، 15، متفقين عشير، مليون ونص عشيري باش تشري مش وغتخسر عليه 2000 درهم الشهر. خسر على راسك عشير، شكون من الاخر حتى ال Maine Coon اش غيدير كاع؟ اش غيدير كاع؟ 60 حبه، شو شحال من كارطون؟ كل حبه كدير 10 دراهم، ضربوها في 60 وشوفوا هذا واش تحبس عليا. تناشط لي مع راسك خايب الراغب، ناشط لي الشعبي وكذا وكيزيد يتشكى علينا حنايا Maine Coon 2000 درهم. 60 حبه، 60، شو شحال الكراطن؟ وكان هذه. مطول. شريتها ب 450 ولكن تزمت فيها، ما دايرهش 450. جوج هادو يلاه في عمرهم 5 شهور. انت ما راه دير عليهم live عشيري، دير لهم live، تشكى على كلشي، دير عليهم live، رجع عندهم. واكلين تقريبا دابا واحد 2000 درهم، 2000 درهم في الشهر. هادو باقيين غير براش، حيت ملي غادي تزيدو يكبروا غادي يزيدو ياكلوا. امير راغب خصك تعيط للسيمو لايف يشوف لك شي كورسات عشيري ديال ال e-commerce، ملي غيكبروا خاصك تعاود تصالح مع السيمو لايف، هادو راه يكبروا عشيري، ما غاتبقاش قدك 2000 درهم في الشهر. حق الله العظيم كان عندي واحد المش سميتو مسعود، كنا تنعطيوه غير ريوس الدجاج. ديك الساعة فتحنا كانوا فابور، دابا راه تا هما ولاو يتباعوا. والله الا كان واحد المش عرفتي قداش. طلعتي الطبقة كنتي عشيري في الطبقة المتوسطه، دابا تطلعتي للطبقة الغنية عشيري ودرتي كتشكى على الطبقة الفقيرة اللي هما حنا. علاش اخويا؟ علاش عشيري؟ كنتي معانا، كنتي tranquille، ديرنا لايفات، دوينا على ال connexion، كيفاش تيليشارجيها، كيفاش تهاكي الكابلات ديال الضو. دابا عشيري طلعتي للطبقة الغنيه، الله يسهلك عشيري، وداير على الطبقة الفقيرة تشكيل عشيري. 2000 درهم ديال المشاش، ما واحد دابا ما لاقي ما يشري ساندويتش طاكوس. خي امير راغب، راك ما بقيتيش عايش معانا في الواقع. اسمعني، واحد متبعك sécurité مسكين، الله يسهل عليه، الله يدير لهم شي تاويل يزيدوا بالصلاة، كيشد 2000 درهم، يدخل عندك حتى story امير راغب ولد الشعب كذا، غيلقاك عشيري كتوريه الماكلة ديال المشاش دايرة 2000 درهم. اش غيدير هاد ال sécurité؟ غيولي مش عشير، غيولي مش. راعيو الناس شوية عشير، راعيو الناس خويا. خير امير، الله يحفظك عشير، انا عارفك عشير فشكال، ولكن عشير تكيسوا لعباد الله شوية. هاد البعالك هادو. وا صاحبي 5 شهور صاحبي خسر عليها 2000 درهم، ياك اودي لاباس. نص شهر دابا هادو راه جوج ب 2000 درهم. يقول دابا المشاشه دابا شراوش لينا، دابا المشاش شراو لدارهم، الله يخليهم ليه طبعا يا ربي، الله يخلي كل واحد عائلته. شرا دارهم مشاش، خلاهم في دارهم كيستمتعوا بهم. مشى شرا الماكلة اللي غيديها المشاش اللي كاينين في دارهم، ولكن جات تشكى علينا حنا، جات تشكى علينا حنا. واخا يا ابراهيم عشيري اتفق معنا. من الواحد ب 1000 درهم بلا ال vétérinaire بلا، ياك اودي لاباس. وانا صالح كون ولد شي ولد ولا بنيه حسن انا من هاد التخربيق هاد. يا لا لا يلا. شاري مش ب 15000 درهم، باينة الماكلة كي غتكون. خويا امير راغب، ما خصك شي مش ثالث تربيه، call me. 2000 درهم عشيري راه كافيه préparation la salle الشهر كامل. صافي عشيري، بلي جوج ما كافيينش، خصك ثلاثه، واحد هو اللي يخرج معاك ديما.